من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا فكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تعويل من تعويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.